أحبك أكثر من أي إنسان في العالم، أكثر من أي شيء في العالم. أريدك أن تكوني معي هنا، تعانقيني، تضميني إلى صدرك. يا إلهي كم أفتقدك. هل تذكرين حين خدشني تبوسك وسال بعض الدم في مكان الخدش؟ وقتها عانقتني بشدة. أحب رائحتك. أمي، لماذا تركتني وحيدة؟ أمي، لماذا تركتني؟ اعتقدت أنك لن تفارقينني أبدا. أين أنت الآن؟ ماما، أريدك أن تعانقيني كما كنت تفعلين دوما. أمي، أمي ستظلين تعيشين لي دوما، أليس كذلك؟ سأحس بوجودك. أمي حبيبتي، أمي حبيبتي. لماذا تركت ربنا؟ لماذا تركتني؟ أمي. لبنى طفلة فزعة تسكب الدموع كلما فكرت بأمها الراحلة، لكنها تتمتع ببنية جسمانية رائعة، طاقة غريبة تستمدها من حزنها ومعاناتها لفراق أمها.